C'est tout. Alors, voilà عندنا ماتيشا، عندنا ماتيشا وزلاح اها نجال اها فلفلة اها وبصلة اها و لا زلاح لامونت نو سي با لا بونط هذا الربيع البيض ولامونت. الرجله Et maintenant on va faire la farine. ايوا كي جاتكم هاد التخيله هادي اللي درت لكم اليوم بنتي الا انسيستي انها هي اللي تقدم الخضره اللي كاينه فوق الطبله. هنايا اليوم اختاريت نشارك معكم البنات ديال كندا غيكونوا عارفينها في هاد الوقت هادي في الصيف كيبداو لي فيرم سواء اللي كيديروا البيو ولا لا. كتبدا كتمشي كتاخذ الخضره ديالك طريه، يعني ممكن كاع انت اللي غادي اش كنقولها تقطف انت اللي غتهز الخضره ديالك من الارض. وكنقولها لوطوكايات ديال الخضره. فهاد الخضره اللي شفتو باقا جديده يلاه تحيدات من الارض. بيو غزاله غزاله غزاله. كيعجبني هذا المنظر هذا ديال الخضره فاش كتكون عامره بالطرا، وهذا كنتفكروا غير الخضره ديال السوق. ما علينا. هنايا في هذا الفيديو هذا بغيت نشارك معكم كيفاش كنطيب هذا الدنجال في الفران كيجي بحال الا مقلي، والفلفله وكذلك فاش كتجيني كثيره. كيفاش كندير لها باش نحافظ عليها؟ اول حاجه بدا غادي ندير واحد كاين واحد الكميه ديال الدنجال اللي كنديرها زعلوك باش ما يخسرش ليا. كندير زعلوك بكميه كبيره راه كيصبر في الثلاجه وكنحتفظ به. نخليكم مع الطريقه ديال الزعلوك. الوغ بعد ما قطعت الدنجال شفتو هي انا اختارت وحده كبيره راه غتعطيني واحد الكميه لا باس بها. غنشد المقله نديرها تسخن مزيان، ندير فيها واحد الكميه ديال الزيت ماشي بزاف وماشي لانه هذا ما غنحتاجش فيه حتى قطره ديال الماء. هاد الزعلوك اللي غندير غادي ندير كاع هذاك الدنجال كامل وغادي نغطي عليه بشي حاجه باش هو ديك لا فابور تبقى تدور فيه. يعني بحال قلتي غيطيب غير بهذاك الصهد ديالو هو صافي. غنخليه حتى يدبل ويسخن مزيان، عاد غادي نزيد عليه العطريه. كما شفتوا كنغطي عليه وكنبقى غير مره كنحركو باش يعني داكشي اللي الفوق كيهبط لتحت يعني سي دو سويت. صافي فاش كيذوب ليا مزيان داك الدنجال كنزيد عليه الملحه، التحميره، شويه ديال الكمون و شويه ديال الهريسه صافي. وخلاص راه الثومه كنكون ديجا حكاها معاه، يعني فاش يلاه كيبدا كيطيب كندير عليه مزيان واحد 3 دروز ديال الثومه باش يلاه يطيبوا معاه. صافي غادي نخلط كلشي. هنايا بغيتو تزيدوا كاينين الناس اللي ما كياكلوش مطيشه ممكن يكتفيو غير بهذا الشيء. غادي تخلطوا مزيان وتخليوه يشرب هذاك الاقامه ديالو، تزيدوا عليه الربيع وصافي وتحبسوا. هنايا انا با مال دو فوا كنديرها بلا مطيشه وكيصبر ليا مزيان وكيصبر مده اطول. المهم انا هنايا كما قلت لكم خليته تشرب هذيك القامه اللي دازت فيه مزيان، وغنزيد عليه واحد شويه ديال مطيشه محكوكه، شويه ديال الربيع، ونعاود نزيد عليه شويه ديال زيت العود من في الاخر.
وها هو زعلو كيفاش كيطيب. كما قلت لكم ما فيه حتى قطره ديال الماء. كيجي كما شفتوا كيجي طيب مزيان وكيجي يعني بنين لذيذ. هذه من الطرق اللي كنوجد بها زعلو، يعني بحال تقولوا كنوجدوا بزاف ديال الطرق، ولكن هذه كتجيني سهله وسريعه. ندوزو دابا الفلفله. فاش كتكون عندي هكا هادو اللي كنجيبو من الفيرما اللي كيكون بكميه كبيره، بيان سور كنخافها دغيا كنخافها تخسر. هنايا انا فرحانه بداك التراب اللي لاصق في الفلفله، هذاك هو الطابع ديال راه جديده. صافي كنغسلها مزيان. وكنكون اللي كنت غنقول لكم كنشويها كامله دقه وحده. يعني بالنسبه للبنات اللي عندهم البلاكا ديال الفران، هذيك الزاجه اللي من الفوق ما كيقدروش يشويو الفلفل فيها، لا حتى بحال هكا فاش كتكون بكميه كبيره راه كتضعفنا نبقاو نشويو بجوج فلفلات بثلاثه في الراس ديال البوطه. اش كندير انايا كنشدها كامله كنستفها في الطاوه وكنشعل الفران من الفوق. كما شفتوا العافيه خصها تكون الفوق، يعني غادي تجي ديريكت فوق هذيك الطاوه ديال الفلفله. هنايا هذه طريقه سريعه، يعني هنايا فريمون راه غير واحد جوج ولا 3 دقائق ولات على هذا الشكل هذا. نتوما شفتوا نفس النتيجه ديال الا شويناها فوق البوطه. يعني سواء عندك الفران ديال الضوء اولا ديال الغاز، راه كتشعلي العافيه ديريكت من الفوق ديال الفلفله. صافي كنجبد كنقلب للجهه الثانيه وكنعاود كندخلها عاوتاني، كنخليها واحد جوج دقائق عينينا عليها لانه دغيا كتشمت ودغيا كتحرك. صافي انا هنايا ما غطيتهاش، غير طفيت الفران وخليتها فيه حتى وكان بردات. صافي فاش بردات ليا كومبليتمون راه ساهله في التنقيه. صافي شديتها كلها هي كما شفتوا. خلاص كنا عارفين غادي نقيها، غنحيد ليها الزريعه وغنحطها في البواطه. انا ما غسلتهاش هنايا حيت كتنقى ليا فاسيلمون، يعني ماشي بحال شي بعض المرات فاش كنشوها كاع فوق البوطه كتكون لاصقه لينا بزاف هذاك الحراك. مي هنايا ما غسلتهاش باش ما تطلقش ليا الماء وتخسر. صافي كما شفتوا غادي نقيها مزيان ونحطها في واحد البواطه. من الاحسن الا كانت ديال الزاج، انا لي بواط ديال الزاج هنايا كانوا ديجا عامرين ليا باوتر شوز. سي فري خصني نخرج ناخذ شي وحيده ونخليها غير كو بور الفلفله، باسكو دابا سي لا سيزون غتكون عندي واجده بزاف. غنقي كما قلت لكم الكميه كامله، وباش تصبر ليا مده طويله غادي نحطها وغنزيد عليها الزيت. بغيتو ديروا زيت العود ديروه، انا تيجيني شويه كيضعق الا كان بكميه كبيره. انا غندير غير زيت الروميه، غنغطيها من الفوق كامله بهذيك الزيت الروميه، وغادي نزيد عليها الثومه. لا انا هنايا اليوم اختاريت انني شويه نبننها بالحار، فدرت عليها شويه ديال هذا. راه كنت شاركته معكم في واحد الفيديو سابقه. زيت العود راه كنحط فيه الفلفله حاره وكنحط فيه شويه ديال الزعتر. صافي هنايا نورمالمون كندير كميه اكبر ملي كانت تقادت ليا الثومه، يعني فاش غادي نخرج ناخذ الثومه غنعاود نزيد دريصه ديال الثومه باش كيطلقوا فيها النكهه. صافي كنحطها فيها في الثلاجه. وهكا عندي الفلفله ديالي تحت يديا في الثلاجه، ما غادي نخافها تخسر تلواليه في الثلاجه، ما غادي نعكز نطيبها. يعني هكا نهار نبغي ترشق لي على شلاضه ديال المطيشه والفلفله راه عندي واجده، نقطع المطيشه ونزيد عليها الفلفله. سينو راه غنحطها بحال اكومبانيومون، يا اما شويه يا اما دجاج يا اما بو امبورط، المهم راه ساهله. انا دي فوا كنحطها غير هكا، يعني هكا طروفه، كنزيد عليهم شويه الملحه شويه الكمون ولا زدت عليها داك الطنجال و اون سالاد. ها هو غديوه كاع ما غنحتاجو كاع حنايا اللحم، نزيدو غير زويتينات وخضيره مسلوقه وهذا، وها هي كاع حسن لينا كيف ما قلت لكم من اللحم. شنو غندوزو دابا للطبق الثاني. وهنايا اخر حاجه بغيت نشاركها معكم في هذا الفيديو وهي الدنجال مقلي في الفران، كيجي رائع.
هنايا اللي وريتكم في هذه اللقطه هذه وهو العرض ديال لي رونديل ديال دوك الدوره ديال الدنجال. ما خصهمش يكونوا رقاق بزاف باش ما يتحرقوش لينا، وما خصهمش ثاني يكونوا غلاظ باش يطيبوا لنا مزيان. صافي غادي نستف هذوك دوك الدواور ديال الدنجال في الطاوه، وغادي نرش عليهم شويه ديال الزيت. كما شفتوا راني كنستعمل ديك القرعه وكنعاود نسد عليها هذيك وكنسد عليها، يعني باش ينزل ليا لو مينيموم ديال الزيت. كنتو بغيتو ديروا بالباسو ولا بالشيته راه كتغطسوها في شويه ديال الزيت وكتدهنوا داك الوجه ديال الدنجال. الفران هنا كنكون ديجا مسخناه على درجه حراره يعني ما تكونش مهيله، يعني تكون شويه متوسطه حتى العاليه. صافي غندخلو واحد 5 دقائق واحد 4 دقائق، وغادي نقلبو على الجهه الاخرى كما كتشوفوا. هنا كنكون رشيتو شويه ثاني بالزيت ولا دهنتو، وكنقلبو على الوجه الاخر ثاني. فاش كنخرجوا المره اخرى ثاني من الفران كندهنوا، يعني كنكون غندهنوا واحد 2 مرات هو كيطيب. فيما نقلبو غادي ندهنوا كما شفتوا راه بدا كيتحمر ليا. يعني القياس راه فريمون كياخد اقل قياس ممكن ديال الزيت. صافي غنقلبها للمره الاخيره وغندخلها عاوتاني طيب. وهنايا بعد ما تحمر ليا الدنجال هانتوما كتشوفوا كيفاش كيجي محمر. هانتوما كتشوفوا دوك اللي قلبت، يعني هنايا كان خاصني غير نقلبهم بالوجه الاخر ونزيدهم واحد 2 دقائق ما كاملاش. كيجي اللون ديالو ذهبي زوين. هنايا شفتوا يعني داك الطريف اللي كيكون رقيق بزاف دغيا كيتحرق لينا. دونك كما قلت لكم ديروا القياس متوسط ديال هذوك الدواور. وهذا الشكل النهائي ديال الدنجال اللي مقلي يعني اولا محمر في الفران باقل قدر ممكن ديال الزيت. كيجي لذيذ بحال هذاك اللي كنقليو في الزيت. فوالا نتمنى الفيديو ديال اليوم تكون عجبتكم وتستافدوا معايا بهاد الوصفات اللي قدمت لكم، وتجربوهم وتردوا عليا الخبر في لي كومونتير. كنقول لكم شكرا على المشاهده والى الملتقى.